UNRWA, the United Nations Relief and Works Agency, has received billions in funds from Western democratic nations. It was created in 1949 as an emergency response to 500,000 Arabs who left their homes in the wake of the 1948 Arab-Israeli War. UNRWA spends about half of its budget each year, more than $500 million, on schools. It has a massive payroll, employing more than 10,000 teachers. UNRWA does not produce its own textbooks. Instead, it uses the texts of the host entity. In Jerusalem, the West Bank, and Gaza Strip, it uses new textbooks published by the Palestinian Authority. There are other UN agencies that serve descendants of refugees, yet UNRWA is the only agency that promotes the right of return to homes and villages that no longer exist. This can be seen daily in their schools. This is how an UNRWA elementary school class begins its morning. Inside the classroom, the right of return is the centerpiece of UNRWA education. Teachers instill this mantra that pupils have the right and responsibility to take back homes and villages that may or may not have belonged to their grandparents. Listen to UNRWA students and educators describe how the right of return is taught in the classroom. ثقافة حق العودة أكيد نركز عليها كثيراً. وأكيد هذا هو جزء لا يتجزأ من ثقافة مناهجنا الدراسية. نعطيهم نوصل هاي المعلومات لطلابنا في مدارسنا عن طريق مواد التربية المدنية والتربية الوطنية. احنا بندرس عن المخيمات الفلسطينية، والمخيم مكان أقيم للاجئين الفلسطينيين الذين أجبروا على الرحيل عن مدنهم وقراهم في فلسطين، وهم مصممون على العودة إليها. احنا بدنا نرجع على أرضنا، وهم يغتصبون أن احنا نروح عنهم. تبين هذه الخارطة أول شيء المدن والقرى الفلسطينية، بداية من عكا، صفد، بيسان، الناصرة، حيفا، يافا، اللد، الرملة، تل أبيب، تل الربيع، وقطاع غزة، الضفة الغربية، الخليل، القدس، بيت لحم، جنين ونابلس، وكل القرى. في فرق ما بين المنهاج الدراسي اللي مقرر للتدريس، وفي فرق ما بين مفاهيمنا كمعلمين لاجئين. المنهاج الدراسي مقيد، بتحدث عن بعض المفاهيم البسيطة جدا جدا. احنا بنحاول نغذي هذا الموضوع من حيث انه نقدر نخرج عن اطار المنهاج، وبالتالي نصل لمفهوم الحقيقي لمفهوم حق العودة وتثبيته بأذهان الأطفال. اكيد في فرق بين مين هو المعلم اللي بيعلمهم، قناعته. يعني إذا هو بده يتعلم من يعني أشخاص بيميلوا لإطار ديني معين، فبالتالي بيعتبر إسرائيل هي دولة لازم تزول. تتعلمي بالمدارس عن حق العودة؟ في مادة التاريخ، من أول ما احتلوا فلسطين لحد ما هو قاعدين المفاوضات بين اليهود والعرب. طب عن ايش بيحكوا لكم عن ايش يعني عن حق العودة وكيف؟ عن المقاومات اللي صاروا والانتفاضات، الانتفاضة الأولى والثانية، عن لما بريطانيا سلمت أراضينا لليهود. أعشق دور وطني يا فلسطين، أحببتها بروحي ودمي، فهل يوجد في الدنيا من فلسطين أعظم؟ يا قدس يا منارة الشرائع، يا طفلة جميلة محلوقة الأصابع. جيد، إذا أيضا في الليل كانت هذه الجدة تبحث عن المفتاح. على ماذا يدلنا ذلك؟ ماذا أو على ماذا يدلك ذلك أن الجدة تبحث عن هذا المفتاح ليل نهار؟ أنها تحب وطنها وتتمسك بالأمان. أحسنت، ممتازة. أيضا وتنهض وتقصد سرير النوم، وهي تبحث بيديها وعينيها عن المفتاح. عندما نذهب إلى بيت جدتي تسرد عنا
منها. طيب في المدرسة بتاخذي إشي عن حق العودة؟ أكيد موجود بالمنهج الفلسطيني في الكتب الوطنية كتب التاريخ. وشو بحكوا لك عن حق العودة في المدارس؟ عن الاحتلال وعن كيف حصلت النكبة ومين كان صانعها كيف كان اليهود. شو بيعلموك؟ بيعلمونا إنها يافا أرضنا ممنوع نتخلى عنها لأنها هي أصلها إلنا لأجدادنا وأبائنا. تاخذي بالمدارس عن العودة؟ زي ايش؟ شو بحدثوكم؟ يعني نرجع لبلادنا. شو بتعطوا الطلاب عن اللاجئين وحق العودة؟ في المناهج معنى المخيم هو مكان أقيم للاجئين الفلسطينيين الذين أجبروا على ترك قراهم ومدنهم بسبب الاحتلال. وبنعطيهم معنى لاجئ. شو معنى لاجئ؟ اللاجئ أصله من إيه؟ من وين بيجي؟ أصله من 48 الأراضي اللي احتلت سنة 1948. طب ليه جيتوا هون؟ بيسألهم بقولوا إحنا جينا هون لأنه اليهود أجبرونا، أخذوا أراضينا وأخذوا بياراتنا وأخذوا دورنا وأجبرونا على الرحيل وعملوا مجازر. في المنهاج فيه؟ في بس في معنى المخيم وتاريخ النكبة. طيب الأولاد بيحلموا انهم يرجعوا الجيل؟ كلهم بيحلموا. تسأل الولد بقول لك أنا أصلي من يافا، أنا أصلي من سلمة، أنا أصلي من يعني كل واحد حافظ مكان بلده. طيب في منهم بيحكوا مثلا عن المقاومة عن شيء؟ كلهم لما تصير الشغلات بيطلعوا كلهم، وبعدين يوم النكبة بيرفعوا الرايات السود وبيطلعوا في مظاهرات وبيعلقوا بوسترات في الشوارع وفي المدارس بيحيوها في كلمات عن النكبة. أهم شيء عندنا بحياتنا إن إحنا نحلم حلم وبنعمل جاهدين إن نرجع لبلادنا، لأنه الحياة في داخل هذا المخيم لا تعني إلا ولا شيء. هي بنعتبرها مرحلة بحياتنا رايحة تنتهي آجلا أم عاجلا، وإحنا من حتم إن نرجع لبلادنا بأي وسيلة من الوسائل ونثبت حقنا أن هاي البلاد اللي هي تهجرنا منها وتدمرت هي بلادنا، وليس تمت بأي صلة لليهود إلا من قريب أو من بعيد. The armed struggle is an integral part of the right of return curriculum. In prose and poetry, the image of the martyr fighting for the right of return is a recurring theme. This is a poem taught in the 5th grade. We shall return. We shall return to the homes, to the valleys, to the mountains, under the flags of glory, jihad, and struggle, with blood, sacrifice, fraternity, and loyalty. UNRWA denies that it teaches the right of return, along with Palestinian officials, such as Education Minister Lamis Al-Alami. Al-Alami taught in UNRWA schools for over 20 years. Is that included in the curriculum also, the right of return? Because it's... No, I don't think so. It's not put in that manner, no. Who has been working in UNRWA schools? People like Awak Al-Kik, the ex-headmaster of an UNRWA school in Gaza. He led the Islamic Jihad engineering unit that built bombs and Qassam rockets. After his death, UNRWA students praised his memory at their school. And then there is the head of the UNRWA Gaza Teachers Union, Sohail Al-Hindi. Al-Hindi brought former Hamas leader Sheikh Ahmed Yassin, who also served as an UNRWA teacher, to an UNRWA school to lecture about suicide bombing and martyrdom. The road to Palestine runs through the blood of our martyrs. In public, UNRWA distributes glossy folders and informational packets extolling the virtues of their work with refugees, but there's no mention of the 41 former UNRWA students who became suicide bombers and killed 83 people and wounded 436. When we visited schools that operate under UNRWA, students shared their plans on how to make the right of return happen. ولا أنت بلادي، أنني أتذكر فلسطين وعاصمة القدس وبلادي
وبلدي المجدا وأنني وسوف أحررها إن شاء الله بعد ذلك. هؤلاء أعداؤنا. نعم إنهم ابن عمنا، كانوا في آدم هم ابن عمنا، اليهود ابن عمنا، بس هم اعتدوا على الله وصاروا أعداء لله وصاروا يحاربوا الله. فإحنا لازم إحنا نقتلهم، ما نخليش ولا واحد يعتدي الله عليه. شو بتعرف عن حق العودة؟ هذا نرمى على اليهود حجار ونذبح اليهود. طيب شو بتعني لك حق العودة؟ إن نقتل اليهود وندافع عن وطننا. For the last several years, Dr. Arnon Gross, a Jerusalem researcher, has conducted an intensive examination of Palestinian textbooks used by UNRWA. Gross believes that the Palestinian Authority, working with UNRWA, has created a curriculum for war. The parameters of Palestinian textbooks, I mean the line or the goal or the mission of Palestinian education is that there is denial of legitimacy, demonized description of the other, and no peace with the other is advocated. Now, non-recognition, demonization, no peace advocacy, emphasis on armed struggle for liberation with no geographical limit, all that make a curriculum of suspended war. It is not a curriculum for peace.